السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. خلاص اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما عليه الا انه يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلو كل جديد. ونكملو مع الشروحات ديال ديرني جور دان كونداني بالنسبه للمقرر الاولى بكالوريا في المغرب، فمن الشابيتر السادس للشابيتر 12. Chapitre 6. Le condamné décide d'écrire un journal dans lequel il peindra ses souffrances. فالمحكوم عليه اللي هو لو ناراتور ديالنا حاول يعني يفكر انه يكتب جورنال ويعاود فيه يعني في ديك التيموانياج ديالو، يعاود شنو كيدوز عليه من مآسي ومحن. C'est un moyen pour atténuer son supplice et pour pousser les gens à réfléchir sur la peine de mort. فهذا اعتبره وسيله انه يعني يخفف من المحنه ديالو، وفي نفس الوقت يدفع الناس يفكروا في هذه العقوبه القاسيه اللي هي الاعدام. Chapitre 7. Le prisonnier est tiraillé entre l'idée d'écrire pour qu'on abolisse la peine de mort et la nécessité de sauver sa propre tête. يعني المسجون او الكاتب اللي كيكتب هذا التيموانياج كيحس براسو مزق ما بين جوج افكار، واش يفكر في راسو ويعتق راسو او لا يفكر في الناس، هو راه ميت يفكر في اللي جايين انه يحاول يدفع الناس انهم يوقفوا لا بين دو مور باش ما يعانيش شي واحد نفس المعاناه اللي عانى. فبقى بحال مديشيغي ما بين هاد لي دو زيدي. Chapitre 8. الفصل الثامن. Le narrateur fait le compte des jours qui lui restent, du jour où il s'est pourvu en cassation jusqu'au moment de l'exécution. فهو حاول يجلس مع راسو يحسب الايام اللي عنده ما بين النهار اللي دفع الحكم ديالو في النقد وحتى النهار اللي يتنفذ فيه الحكم ديال الاعدام. Or maintenant environ 5 semaines se sont écoulées. فملي حسب لقى تقريبا 5 سيمانات دازو وهو دابا في السيمانه السادسه. Chapitre 9. Le prisonnier songe à sa mère, sa femme, et surtout il se fait des soucis pour sa petite fille âgée de 3 ans, qu'il n'a revue depuis qu'elle avait 2 ans et 1 mois. فجلس كيفكر يعني في امه وفي مراته اللي ما يستحملوش الفراق ديالو، ولكن اللي ألمو اكثر هو بنته، وهو اللي هز له الهم، لان كيقول امه مرا كبيره ومصيرها يعني ما تموت، ومراته كذلك يعني هي كبيره ماجوري فاكسيني، سي فري ما عاد تصبرش على فراقه ولكن عاد تجاوز المحنه، ولكن بنته هي اللي بقات فيه لان عاد طلع بلا اب، واللي هو اصلا توحشها لان تقريبا ملي شدوه يعني شي 11 mois ما شافهاش. Il trouve juste qu'il soit puni pour le crime qu'il a commis, mais injuste que ces 3 femmes souffrent à cause de sa mort. فهذه تقريبا نقدروا نقولوا هي لو نوايو دور ديال يعني الفكره ديال فيكتور هوغو، واللي كيف يحاول يحارب بها لا بين دو مور، هي ان اللي حاول يمررها ترافيغ هاد لو بريزونيي اللي كيعاود لو تيموانياج، هي ان انا درت واحد الذنب وتعاقبت عليه انني مثلا نساهل وتعدمت او لا وقع اي حاجه. المشكل هو دمو ومراته وبنته، هادوك لي زينوسون، هادوك الابرياء بالنسبه لفيكتور هوغو يعني كيقول اترافيغ هاد لو بريزونيي اش من ذنب عندهم، حنا عاقبناهم على شي اشياء ما داروهاش. وهذه هي تقريبا من يعني من الحجج القويه ديال فيكتور هوغو في محاربه الاعدام. Chapitre 10. Le narrateur décrit son cachot, un espace exigu dans lequel le détenu doit dormir sur une botte de paille, habillé d'un pantalon et d'une veste de toile grossière. فبدا كيعاودنا لو ناراتور على الزنزانه ديالو اللي هي صغيره بزاف، وانه خصو ينعس على كومه القش، ولابس سروال وفيستا يعني خشينين عليه، ولي كونديسيون يعني اللي كيعيشها في السجن. Chapitre 11. Pour passer le temps, en attendant que le jour se lève, le prisonnier lit les noms des détenus qui ont tenu à laisser les traces, noms et graffitis sur le mur. فكيحاول
باش يدوز الوقت ويتسنى لنا زعما نهار جديد يجي، كيدور عينو على ديك الحيوطه اللي دايرين به ويقرا شنو الاشياء اللي خلاو السجناء اللي دازوا قبل منه في هاد الزنزانه، سواء اسماء ديالهم سواء رسومات منقوشه على الحيط. Le dessin d'un échafaud le remplit d'épouvante et le tire de son observation attentive. فالرسم واحد المقصله اللي كيعدموا بها خرجاته من ديك لحظه التامل اللي كان كيفكر في لي كريم اللي داروا الناس اللي قبل منه اللي دازوا في ديك الزنزانه، وحسته بواحد الرعب يعني غريب. chapitre 12. Un moment après, il reprend l'étude des inscriptions sur le mur du cachot. فداز واحد الفتره هو كيتامل في ديك اللي شافو، من بعد ولا رجع كيكمل القرايه ديال الاسماء ديال الناس اللي دازوا قبل منه. Quelques noms font ressurgir dans sa mémoire le souvenir de certains crimes odieux et célèbres. فبعض الاسماء يعني مجرد ما كيقراها كيرجعوا لبالو الجرائم البشعه والمشهوره اللي داروا، بحال اللي كيقتل الاطفال وبحال اللي كيقتل والديه ainsi de suite. Excédé, il a une vision. Des anciens condamnés envahissent le cachot portant leur tête coupée dans leurs mains. فبكثرة ما بدا كيقرا الاسماء ديال ديك لي كونداني امور اللي دازو من ديك الكاشو، بدا كيتخيلهم يعني داخلين هكا هاجمين عليه وهز كل واحد راسو مقطع بين يدو. Une araignée rampant sur son pied tire le prisonnier de son cauchemar. فما نفعته اي واحد العنكبوته طلعت له في رجلو هي اللي تفيقو من ديك الحلامه اللي كان كيحلم ومن ديك الكابوس اللي كان كيعيش. الى اللقاء، كاعطيكم موعد في لي شابيتر اللي جايين، ننتظرونا عما قريب. ما تنساوش لايك تبارك الله عليكم وبارطاجيو باش تعمل فائده، ولي كومونتير كما العاده، واللي كان اول مره ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات. السلام عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.